عسلامة مرحبا بكم. اليوم حبينا نعمل لكم une démonstration pour notre باك انتي بو. دونك كيما نعرفوا توا رجعوا صغيرات للمكتب، وبدات يظهر الحقيقه لو بو ما بين صغيرات. دونك احنا on avait un signe من l'école qu'il y avait la visite des petites bêtes. دونك لانه تسميهم السنافر. دونك عسلامة. La note, elle s'est portée volontaire باش تعمل لنا la démonstration, puisque en fait on peut le faire à titre préventif aussi حتى الصغيرات يكونوا محميين، وان كا aussi يظهر لنا البو. دونك il faut le soigner très rapidement باش هكاك نتخلصوا منه في اقرب الاجال. فوالا دونك عندنا نحنا في الباك نتاعنا notre lotion huileuse، وعندنا اوسي ليدرولا دو لافاند اللي هو نجم نستعملوه اتيتر بريفونتيف كيما قلت لكم، نرشوا بيها على الطبليات الصغيرات. تو جاينا الكباب زاده كيف نرشوه زاده في الفرش نتاع صغيرات. مي اللوسيون الفعالة هي الزيت. دونك الزيت هو سي ان كومبوزون فينالمون فيه برشا زيوت، سورتو اساسيه اللي هي تكون عندها فعاليه ضد البو، ضد القمل والسيبان. دونك بيسكو فيها كما قلت لكم في الفيديو الاخر فيه النواه دو كوكو والبور دو كاريتي. دونك il faut bien mélanger en 8 كيما هكا كيما تشوفوا باش تتخلط لي كومبوزونت الكل مع بعض. بي دونك ناخذوا صغيرات نحطوا لهم شويه بلوتو، نحطوا لهم بشكير ولا حاجه باش نغطي لهم على دباشهم ناشفه صحيت للنوته. اي كيما قلت لكم خلطوا اللوسيون ونحاولوا نمشيو سور لي غاسين. دونك كيما هكا نمشي ونحط على الغسيل نتاع الشعره. باش نزيد نفرق لكم منها باش تزيدوا تشوفوا. عزيزتي شفتوا يلزم الجلده نتاع الشعره تتغذى بالباهي. دونك اون دوا توشي تمشي بالسيكتور اون ديري مش نعملوا سا شويه صبغه داكور كيما نعملوا تانتور. دونك سي اكزاكتومون لا ميم شوز. دونك هاك دونك en même temps on fait le massage. تمشي وتعمل لو مساج. علاش؟ خاطر هو فينالمون كيما قلت لكم فسرت لكم الاخرى اللي القمله هي تتغذى على الدم. دونك مش تحاول باش ديما تمص مش الزيت بليتو، مش الزيت لانه ما تغلطنيش، مش تمص الدم من الجلده نتاع الشعر. هي فينالمون راهو سي ان سيني دو بون سانتي، مي لو بارازيت يقلق الحقيقه. مي ما هو ما يفجعش برشا فاسون خاطر يحب الشعر نظيف والشعر سورتو اللي يبدا اون بون سانتي. دونك فوالا دونك كيما قلت لكم نمشيو هكا ديما الكل على الواحد على الجلده نتاع الشعره. دونك يلزمنا نحنا نغذيو اون ميم طون لي غاسي بالزيت هذايا باش خاطر هي جينيرالمون تلقاها قريبه للغاسين زاده داكوغ باش يجي عليها الزيت. دونك يصير لها كل اسفيكسي خاطر هي ما تحبش الريحه نتاعو هذايا. دونك نكملوا منا زاده تفعل النوتة باهي ريحته على خير. عجبك؟ هلا نزيدو منا كما قلت لكم نمشيو باغ سيكتور باش هكاكا نجمو نعملو une bonne répartition de l'huile sur tout le cuir chevelu. D'accord. دونك ننزلو هكا شويه شو عزيزتي. قول شنو تحب تقول. أني مزهرة لأني نقرأ بالمولات أربعية. صح عليك يا لنوت. عطاني أني بنت أربعية. اوه محلاها بنتي محلاها. باهي عزيزتي. دونك لهنايا نحطو زاده لازمنا نشبعوه سورتو في البارتي وين نشدو شعر الصغيرات البنات سورتو. دونك يلزمهم تقرب شويه للنوتة. فوالا دونك
براتيكمون توا حاطين على فروة الراس كلها. ها توا نعملو بالفلاية. توا نعملوه بالفلاية. لينا حافظة درسها. فوالا دونك لو بروميير باساج ديما نحاولوا باش نعملوا بالباني الغليظ خاطر باش من نوجعوش الصغيرات. فوالا هو بطبيعته باش يتبع بعضه فينالمون الزيت هذاك ويزيد يسخن خاطر بالفروتمون فات اللي عملناه والمساج. دونك نورمالمون يزيد يعطينا الطوح. فوالا تركح راسك عزيزتي. نراكشة صافا صافا. ما تخافوش على صغيراتكم خاطر منوجعش. ما عليها لنوتة، انتي شجاعة لنوتة. ميرسي اذا انتي عملت معنا الفيديو. باش نزيد مش يوجع خاطر سامحني خاطر خلطني شوية. ايه شكرا. فوالا دونك وقتا لهنايا اون فوا حسيتو الجلدة لهنايا الفوق تغذات بالباهي نزيدو نجمو البلايص اللي تحسهم مازالو شايحين كيما لهنايا لانه تقعد راسك هكا شوية عجبنتي. فوالا نزيدو فيها بالباهي كيما قلت لكم. يلزم الفروه نتاع الشعر كلها يلزمها مبلوله بالزيت. داكوغ داكوغ. ترى عزيزتي نحطو لهنا دي مازال شايحه. تزلق وليد شويه. فوالا نعملوها البارتي الوطنيه للنوتة خاطر ما نجمتش نعملها بكري قبيله بشويه. اني ميوجعنيش خاطر اني كان حلمي اني نعمل فيديو. بالحق انتي شجاعة يا بنوتة. شو اسمهم السنافر هذوما اللي عندك؟ اسمه سنافر. اسمهم سنافر. ايه وبالمناسبة اني نسعى في الشامبوانات. بالحق. ايه أربالية صغرونة عندي. لنوتة elle va lancer sa gamme de shampoing قبل يظهر. لا بعدك. اوكي عزيزة. فوالا دونك كيما تشوفوا اون فوا عملنا الشعر هكا. ممكن نحو شويه شعر هذايا نطيشو في البوبيله. فوالا هكا كيما تشوفوا. دونك لهنايا براتيكمون الكور شوفولو كله مزيت. فوالا توا نجمو نعديو بالباني الجويد هذايا تاع عزيزتي. قاعد راسك هكا قدامه. فوالا ونزيدو في لي زيكستريميتي. دونك لهنا نعديو هكا. دونك سافا سي عندنا كان عندنا حاجه دونك مش تطيح لنا في فوزالي روماركي اللي هي تطيح في مع البانيه جويد خاطر فينالمون النوا كوكو والبور دو كاريتي يزلقوها البو ما يخليوش يتشد في الشعر. دونك يولي il relâche très facilement. D'accord. فوالا دونك احنا باش نعملو تاع باش نزيدو على الاكستريميتي نتاع الشعر لهنايا. يا عزيزتي لحظه. فوالا باش حتى كان طاحت من الغاسين وهبطت فيغ لي زيكستريميتي. دونك لهنايا مش تلقى روحها زيدا كيف تمست بالزيت. دونك هذايا مش يعاوننا بالبيه باش نتخلصوا منهم فينالمون. دونك il y a deux actions finalement. فما لاكسيون شيميك اللي هي نقولوا شيميك بلوتو نتاع الزيت وفما لاكسيون ميكانيك اللي نحنا نقوموا بها بالبين. فوالا دونك اون فوا حطينا كملنا بالزيت نحطوا الشعر نتاع الصغيرات في تاع زيتي مش مد سامحني. Je mets un petit pinceau.
تعرفوا أما أني راني نحب ماما برشا وشعري يطلع كيما شعرها. Le dernier geste, en fait, نجمو نحطوه في coiffe. Voilà, coiffe en plastique. Et bien, ça va faciliter, en fait, ça chauffe الزيت. Et en même temps, il va faciliter l'intoxication نتاع البو. سامحوني. Voilà. نخليوه هكاكا قرابة 3 ساعات. D'accord. Entre ساعة و 3 سوايع. هو en fait le plus efficace انه انت تخليه 3 سوايع وهكاكا finalement تنجموا حتى تعملوا هكا ضربة سيشوار. دونك الزيت مش يسخن دونك il y a un dégagement نتاع الريحة نتاع les huiles essentielles. هكاكا ça va faciliter en fait l'action نتاعهم et surtout leur action qui va asphyxier les peaux. نخليوه هكاكا 3 سوايع et puis on va passer les douches. Faites douche, je vous donne un petit astuce en fait. On peut appliquer بعد الشامبوان نستعملوا l'après-shampoing de façon très généreuse. Donc نحطوا l'après-shampoing ونستعملوا زي كيف الباني نتاعنا. Donc مع الماء donc on fait rincer avec le peigne. Donc vous allez remarquer que كان ما قعد شدد البو في الشعر donc مش يهبط très facilement avec l'après-shampoing. بعد ذاك نستعملوا اللوسيون كي يبدا شعر مبلول لوسيون دو لافون دونك نفشفشوا عليه et puis نشيحوه. une fois خرجنا من الدوش on va appliquer 2-3 gouttes من اللوسيون هذه نعاودوا ندهنوا بها الكور شيفولو باش تقعد ديما اون تراس نتاع الزيت هذاك على الجلده نتاع الشعر نتاع الصغيرات خاطر فينالمون هو حتى كان معناها قاعده قملات كي ريزيست دونك ils vont essayer de sucer le sang donc تلقى روحها تجبد زاده كيف من الزيت هذاك اللي هو بالنسبه ليها هي توكسيك دونك ان شاء الله يقضي عليه. Voilà notre démonstration. On remercie la petite Lanota pour son aide précieuse et Inch'Allah نرجعوا avec un retour positif pour vos enfants aussi. Merci bien pour votre confiance à Arbalia. Bye bye.